السلام عليكم. شكرا للمتابعة ديالكم للقناة، وكنتمنى تعجبكم الفيديوهات، وما تنساوش تعاونونا بواحد السبسكرايب للقناة، وشكرا على المتابعة ديالكم والتشجيع ديالكم لينا. بونجور، اليوم غنكملو زيكزارسيس d'application ديال الشيما كومون مونطخ كونفرجونس دي سيري. كان صح 3 سيري غادي نخدمو عليهم دابا. بون نبداو بالاول. بالنسبه للاولى كنلاحظوا بلي نقدروا مثلا نجربوا ليها الفالور ابسولو سينوس ان اون فالور ابسولو هادي يو ان ابسولو كتساوي هادي او كاري، ندرسو هاد السويت راها صغر اون فالور ابسولو من ان سور ان كاري، حيت هادي صغر من واحد، وهادي اون سيري converge. Donc هادي converge absolument. Bon, la série on va le absolument converge, d'où هادي converge absolument. Série U1 converge absolument. Voilà دي الأولى، méthode الأولى ديال les valeurs convergence absolue ساهلة حيت كترجعناها لي سيري بوزيتيف. نشوفو الثانية UN ان إلا جينا نديرو ليها اون فالور ابسولو UN اون فالور ابسولو غتعطينا ان سور ان الفا. يعني غادي تكون يعني اللي نقدروا نديمونطريوه هو انها كونفيرج سي الفا كبر من واحد، ولكن سي الفا صغر من او ايكال واحد، اون فالور ابسولو غادي تكون سيري هادي تكون ديفيرج. دونك ما نقدروا نقولوا والو على يو ان واش كونفيرج ولا لا. يعني ما تصلحش لينا هاد الطريقه تاع اون فالور ابسولو. دونك نجربوا شي طريقه اخرى. مثلا نقدروا نلاحظوا بلي كاينه هنا شي موان على بويسونس ان، دونك كتشبه لشي سيري التيرني. نجربوها، هي اصلا سيري التيرني يو ان تساوي موان على بويسونس ان فوا الفالور ابسولو تاع يو ان اللي هي ان سور ان على بويسونس الفا. قلنا شنو واحد اخر خاصنا في سيري التيرني؟ خاصنا اون فالور ابسولو تكون ديكروسونت. فالور ابسولو هادي هي ان سور ان بويسونس الفا ديكروسونت كنظن باينه بالحساب ديال الديريفي. Donc on conclut tout directement, on conclut donc la série converge d'après le critère spécial des séries alternes. Je vérifie avec les deux conditions. شنو بقى مازال لينا؟ بقات لينا هادي فيها واحد الخطأ شائع، هي أن الأغلبية كيجي كيقول لك يو ان équivalente لموان ا لا بويسونس ان سور جذر تاع ان. يقولك هادي دابخي هاد ليكزارسيس لي ديمونطريناه بوغ الفا كتساوي ان سور دو راها كونفيرج. الوغ لا ما عندوش الحق يدير هكا، حيت راه ماشي بوزيتيف. خاص تكون يو ان ديما بوزيتيف فاش غادي يطبق عليها هادشي. يعني هادشي سي فو. هنا ما كتبانش لينا سيري التيرني، حيت واخا كاين حيت لاحظنا مزيان هنا كاينه موان لا بويسونس ان، ولكن كاين اون فالور ابسولو تاع يو ان اللي هي ان سور جذر ان بلس
موان لا بويسونس ان راه كتطلع وكتهبط، باش كتكون مثلا ان سور جوج ناقص واحد بلوس واحد، غتولي اللي هي ان سور جذر ثلاثة، شوية كتولي ان سور جذر تاخدين ثلاثة، تولي ثلاثة ناقص واحد اللي هي جذر ان سور جذر جوج، شوية كتطلع ان سور جذر تاع بوغ ربعة، كتولي ربعة بلوس واحد هي ان سور جذر خمسة. هاهي كانت صغيرة طلعت نزلات، يعني ماشي ديكرواسون، كتطلع وكتنزل. دونك ما غنديروش عليها لي سيري، ما نفيريفيش الكونديسيون تاع كريتير لي سيري التر كريتير سبيسيال دي سيري التر. دونك نجربوا اخر حل ديالنا كيبقى لينا هو الديفلوبمون ليميتي. شحال هي السيري تاعنا؟ هي موان ا على بويسونس ان سور جذر تاع ان موان ا بلوس موان على بويسونس ان اللي هي كتساوي موان على بويسونس ان سور جذر ان، عملنا هنا خرجنا ان بوان ان سور جذر تاع واحد بلوس موان على بويسونس ان سور ان. هادي نقدرو نديفلوبيوها ديفلوبمون ليميتي، هي موان على بويسونس ان سور جذر ان. هنايا بالديفلوبمون ليميتي طلع لنا واحد موان ان سور دو، حيت هادي كاملة كتساوي واحد بلوس موان على بويسونس ان سور ان بويسونس موان ان دومي جذر المومي، وهادي راه معروف الديفلوبمون تاعها. فوا موان على بويسونس ان سور ان بلوس بتيت طو، نقدرو نزيدو نديفلوبيو راه بالك علينا هاكا بلوس بتيت طو تاع ان سور ان. فوالا دابا نزيدو نشرو، طلع لنا موان على بويسونس ان سور جذر ان موان ان دومي موان مع موان على بويسونس مع موان على بويسونس ان يمشيو، تبقى لنا ان سور ان على بويسونس 3 دومي، الحمد لله ماشي 5 دومي بلوس بتيت طو تاع هادي كتدخل في بتيت طو، غادي يطلع لنا ان سور ان على بويسونس 3 دومي. دابا نحلو هاد لي تاع ما نديروش ليكيفالونس، عندنا هادي كونفيرج دابخي داكشي اللي درنا على ان سور ان موان على بويسونس ان بويسونس الفا، كما كانت الفا بوزيتيف راه هادي كونفيرج. هادي سيغي دريمان عندنا هاد الالفا كبر من واحد، دونك كونفيرج بقات لينا هادي بتيت طو تاع شي وحده كونفيرج اللي هي سيغي دريمان، هادي سيغي دريمان كونفيرج. دونك مجموع ديال دي سيغي كاملين كونفيرج كيعطينا في التوتال اون سيغي كونفيرجونت. كونفيرج توتال. فوالا صافي سي تو. كنظن هنا غادي نكونو درنا على كاع لي ميثود في لي سيري، درنا ان على بويسونس الفا، درنا ريغل دالامبير، درنا لي زيكيفالونس لبتيت طو، درنا ديفلوبمون ليميتي، درنا سيري التيرني، درنا كونفيرجونس ابسولو. ولا باقي عندكم شي سؤال ولا شي حاجه حطوه في لي كومونتير، وديروا لايك وسبسكرايب وشير وداكشي.